السلام عليكم ورحمة الله. إخواني المشاهدين ديال لاباس عليكم، شي بخير؟ غادي نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كنقدموا الإخوان هاد les basques والأثمنة ديال les basques جداد، هادشي اللي ولا جديد في السوق. الأثمنة ديال les basques ابتداء من ديال 60 على 50 أو 60 على 40، يعني الثمن ديالها تقريبا ما بين 1400، 1400، 1500، يعني بالسلعة ديالو. وكاين اللي كيكون عامر تقريبا من 2000 درهم، يعني كيكون عامر من التحت ومن الفوق. وكاين ثاني كبارين، les basques كبار، يعني 80 على 50، كيعملو بالسلعة ديالهم، بسلعتهم بزليجهم سميتو ب2500 درهم، وبلا زليج، يعني غير اليد العاملة وال colle وال support 2000 درهم. وكلشي هادشي غيكون عندو شروطات ديالو، ويعني جميع الأحواض ديال الغسيل او لافابو ديال الجداد اللي كيتصايبو كنصايبوهم، وكنعطيك بالنسبة للأثمنة ديالهم. مرحبا بجميع les clients، وكاين التوصيل، يعني اللي كان بعيد ولا شي حاجة يكوموندي و نصاوبو ليه المسائل ديالو، نصيفطو ليه حتى المدينة هو اللي هو فيها، مدينة أو village ولا. المهم هادشي كاين تقنية وكاين أشياء حديثة. المهم اللي خصو شي حاجة مرحبا به مع رشيد carrelage، سيو carrelage جديدة. مرحبا بالجميع، تحية لكم، تبارك الله عليكم.